دي شنطتي الجديدة وقررت إني أزينها على الطريقة الترندي وأعمل لها الباك تشارلز أو الميداليات الكيوت دي. هي الشنطة اوريدي جاية بالميدالية البني والمفتاح ومضرب التنس. أنا رحت مزودة العلاقة الخرز دي اللي فيها الحروف بتاعة أسامي إخواتي وزودت دبوس بالخرز. وعلى الناحية التانية علقت الميدالية الآيس كريم الكيوت دي بدل اللابوبو وعملت الفلاور باوتش دي. الباوتش دي أو المحفظة هي من الكروشيه وطريقتها سهلة جدا، تقدروا جواها تحتفظوا بالإيربودز بتاعتكم، تحطوا الفلوس أو تخلوها زينة على الشنطة بس. وأكيد طبعا هوريكم التوتوريال عشان تقدروا انتوا كمان تعملوا بتاعتكم. من غير ما أطول عليكم يلا نبدأ الفيديو. أهلا and welcome back to my YouTube channel. أنا مريم وده فلوج رقم 16. الحاجات اللي هنحتاجها معانا خيط، ده خيط اكريليك، بواقي خيوط طبعا يعني لونه فوشيا كده وديها فتلته متوسطه. استخدموا الخيط اللي انتوا عايزينه. ابره الكروشيه اللي هنستخدمها هي ابره 3 ملم، ابره مناسبه للخيط. استخدموا برضو الابره اللي انتوا عايزينها عشان في الاخر ده هيطلع مقاس الباوتش. وطبعا المقص بتاعنا اكيد هتلاقيه مقص رفيع عشان نعرف نفنش ونظبط شغلنا صح. ده كده الادوات، يلا بينا نبدا الشغل. اول حاجه نعمل الماجيك رينج ونقوم نعمل تشين 1. تمام ماشي. وبعدين نمسك الخيط كده وهنعمل جوه الدايرة 15 دبل كروشيه. ادي اول دبل كروشيه، 1 2 بعد ما اتأكدنا ان هم 15 هنيجي الخيط ده ونشد كده، نقفل على الوردة بتاعتنا كويس، وهنعمل سليب ستيتش في اول غرزة هنا. اوكي بس كده يكون خلصنا رو 1. بعد ما عملنا سليب ستيتش ووصلنا باول ستيتش هنعمل تشين 3 وهنحسبها ان هي كاول دبل كروشيه عندنا. تمام. وبعد كده في كل ستيتش هنعمل 2 دبل كروشيه، فاحنا كده عملنا واحدة، هنعمل دبل كروشيه تانية بحيث ان احنا نعمل انكريز، وكل ستيتش في ده هنعمل فيها 2 دبل كروشيه بحيث على اخر السطر يبقى معانا 30 دبل كروشيه. فكده ده تاني ستيتش. ممكن نقعد بقى ايه كل شوية نقعد نعد بحيث ان احنا we don't lose the count. دي التالتة والرابعة. بعد ما خلصنا ادي شيل الابره كده واوريكم دول كده 30 دبل كروشيه، عدوهم برضو واتاكدوا. وبعدين هنعمل سليب ستيتش في اول واحده ونبدا في السطر اللي بعده. الرو ده هنبداه بتشين 2 وهنحسبها كانها 1 هاف دبل كروشيه، وبعدين الستيتش اللي بعدها هنعمل فيها 2 دبل كروشيز في نفس الستيتش. احنا هنبدا هنا بقى السطر ده نكون البتلات. اوكي 2 دبل كروشيز in the same stitch، وبعدين 2 triple crochets in the same stitch. تمام. مع بس متفوتوش اي غرز. اوكي لو مش عارفين التريبل ستيتش بتعمل ازاي، بنلف مرتين وبندخل وبنطلع وبنعدي كل مرة من 2 لوبس. ادي 1 ادي 2 ادي 3 عشان كده اسمها تريبل. وبعدين هنعمل دبل، 2 دبل في نفس الستيتش. ادي 1 وادي التانية. اوبس نعيدها تاني مفيش مشكلة. تمام. وبعدين هنعمل 1 هاف دبل كروشيه نص عمود، وبعدين هنعمل 1 سليب ستيتش في الستيتش اللي بعدها، وكده نكون قفلنا البتلة. هي البتلة بتتكون من كده، من 1 هاف دبل كروشيه، 2 دبل كروشيه، 2 تريبلز، 2 دبل كروشيه، 1 هاف دبل، 1 سليب ستيتش. هنبدأ نعيد نفس اللي احنا عملناه تاني هنا. وده اللي وصلنا له بعد ما خلصنا السطر الثالث وطلع لنا ال5 بتلات دول. نعمل سليب ستيتش ونروح للسطر الرابع. الرو ده محتاج تركيز. هنبدأ ان احنا
اول غرزة اللي احنا عملنا فيها السليب ستيتش دي هنعمل فيها اول حاجة اول غرزة حشو هنعمل فيها 1 غرزة حشو. اوكي، وبعدين الغرزة اللي بعدها هنعمل فيها عمود، نص عمود. اوكي، وبعدين في ال4 غرز الجايين هنعمل في كل واحدة فيهم 2 دبل كروشيه، 2 عمود بلفة. ادي 1، يعني توتال عندنا 8 عواميد، 1 2. وكده الشكل بعد ما خلصنا ال8 دبل كروشيه. وبعدين هنعمل 1/2 دبل كروشيه أو اللي هي نص عمود، وبعدها 1 سنجل كروشيه، 1 غرزة حشو، وفي الآخر 1 سليب ستيتش. وبكده نكون خلصنا البتلة بتاعتنا. هنرجع نعيد تاني نفس اللي عملناه بالظبط، 1 سنجل كروشيه، 1 هاف دبل كروشيه، وفي ال4 ستيتشز الجايين في كل واحدة فيهم هنعمل 2 دبل كروشيه عشان يبقى توتال عددهم 8. وبعدهم هنعمل 1 هاف دبل كروشيه وواحدة سنجل، وفي الآخر 1 سليب ستيتش. هنعمل كده في كل البتلات ونرجع لكم تاني. وده شكل الوردة بتاعتنا بعد ما خلصنا السطر الخامس. دلوقتي هنعمل جزء العلاقة، هنعمل chain 40 أو 40 سلسلة. طبعا انتوا حابينها أطول أو أقصر دي حاجة ترجع لكم. هعمل 40 سلسلة وارجع لكم تاني. كده أنا خلصت 40 سلسلة. هنوصلها في الغرزة اللي جنب الغرزة اللي بدأنا منها، وهنعمل سليب ستيتش أو منزلقة. وبعدها هنعمل chain 1 أو سلسلة، نقص الخيط ونبدأ نفنش الزيادات. وبكده نكون خلصنا الجزء الأول من الباوتش. دلوقتي هنبدأ نعمل الوش التاني من الوردة، نفس الخطوات بالظبط، الفرق بس في الخطوة الأخيرة العلاقة الناحية التانية هتبقى قصيرة، عبارة عن 8 سلاسل بس. وده شكل الوردتين بعد ما خلصتهم. دي الوردة اللي بالعلاقة القصيرة اللي عملتها أوف كاميرا، ودي الوردة بالعلاقة الطويلة اللي عملتها معاكم. دلوقتي كل اللي المفروض نعمله إن احنا نخيط الوردتين في بعض. هنحط الوردتين على بعض كده، والناحية الصح أو الشغل هيبقى بره، ونحط حتة العلاقات مع بعض، وهنخيط 3 بتلات بس. هنسيب البتلتين اللي ناحية العلاقة مفتوحين عشان دول اللي هندخل منهم الحاجة، وال3 بتلات اللي تحت دول اللي هيتخيطوا. وهنخيط من الناحية الصح بحيث الخياطة تبقى بارزة وتدي شكل حلو للوردة. زي ما انتوا شايفين أنا بدأت أخيط أهو، بخيط من الناحية الصح بحيث الخياطة دي هتدي بروز شوية لشكل الوردة. كل اللي هعمله إني هعدي الخيط رايح راجع في الغرز، وهخيط 3 بتلات بس. وده في الآخر شكل الباوتش بتاعتنا. ده مكان الجيب اللي هندخل فيه الحاجة، وبعدين هنقفلها بإن إحنا ندخل العلاقة الطويلة جوه العلاقة القصيرة ونعلقها على الشنطة بتاعتنا. تقدروا طبعا تعملوها أصغر من كده أو أكبر من كده على حسب مقاس الخيط بتاعكم ومقاس الإبرة. وده كان شكلها على الشنطة. ضفت لها شوية علاقات زيادة، الآيس كريم، دبابيس الخرز، العلاقة اللي بالحروف، فبقى شكل الشنطة حلو قوي وكيوت. بس كده، دي كانت توتوريال النهاردة. يا رب تكون عجبتكم واستفدتوا منها، وأكيد مستنية أشوف إبداعكم. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، سبسكرايب للشانل، وتفعلوا زر الجرس. أشوفكم الفلوجات الجاية. تشاو.